بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه أجمعين. حياكم الله في توتوريالز CHE 454. بنحل المسائل اللي ما نستطيع أن نحلها في البلاك بورد. طبعا نحن حلينا مسائل إلى separation equipment، وحلينا examples في البلاك بورد على الرياكتورز. لكن بالنسبة ل tutorial problems we need to solve it on the board with a video. حنشوف كده بعض المسائل اللي في chapter الرياكتورز. we'll see some problems. فلو مثلا شفنا مسألة 13.2 13 مسألة 13.2 triphenyl ether is produced from the reaction of triphenyl methyl chloride with a methanol, both dissolved in benzene, according to the following reaction. أعطينا reaction. The reaction is second order for methanol and first order for the triphenyl methyl chloride. أعطينا rate constant and the temperature and pressure. Feed concentration are 0.11 kilogram mole per cubic meter for the triphenyl methyl chloride and 1/2 for that concentration for the methanol. He wants for a 50% conversion of methanol utilizing a single CSTR. Calculate the required reactor space-time and what reactor type CSTR, BFR or batch would you recommend for this kind of reaction. فهنشوف السؤال هنا. عندي الميثانول، التفاعل اللي هو الميثانول given to you في المسألة زائد C6H5 3CCl هيعطيني طبعا C6H5 all 3 COCH3 K plus HCl. طيب احنا لو سمينا هذه M وسمينا this is T. Okay. عندي الرياكتور، هذه المعلومات اللي هي given to me in the reactor. هذا الستريم، this is the stream and this is another streams is going to the reactor and the product. بالنسبة للميثانول point. طيب إذا الخطوة اللي بعد كده هتكون السبيس تايم. السبيس تايم اللي هو equal to V over VR اللي هو الرياكتور فوليوم على الإف آي في الفيد concentration of the component I. أو طبعا هذه عبارة عن إيش؟ هذه عبارة عن مقسومها حاصل قسمة هذه على هذه حيكون الفوليومتريك فلو ريت، يعني تقريبا almost اللي هو السبيس تايم. تمام؟ فعوضنا عنه طبعا. هذه أنا جبتها من الخطوة اللي هي from the previous step، وهذه طبعا I know it also. فبالتالي طلع space time that I need for the CSTR reactor to process the one volume reactor of the mixture. This amount of time is required to process one volume reactor. تمام؟ فهو هذا السبيس تايم اللي هو طبعا السبيس تايم معروف انه
واحدة من الديمنشنز والسايز والديزاين بارامتر اللي يحتاجها عشان to design الرياكتور. فهذه is given is calculated as required in this problem. طيب الخطوة الثانية أو الفقرة الثانية what reactor type is recommended. CSTR ولا BFAR ولا batch reactor is recommended for this kind of reaction. طيب لو if we check the order of the reaction, the order of a reaction of the reaction. طيب is positive for both reactants. للميثانول وللترايفينايل كلورايد for both reactants. فبالتالي هذا يعطيني ايش؟ يعطيني indication ايش؟ انه البروفايل بالنسبة للريت حيكون بالشكل هذا. Let me do it here to make it clear. Okay. فهنا بما انه الريت بوزيتيف فمعنى ذلك انه لو رسمنا الماينس ار اي للكونسنتريشنز هنا طبعا هنا حيكون initial، هنا سي ام نوت وهنا سي تي نوت. هذا الانيشال وبعدين طبعا حتتناقص الكونسنتريشنز يس السي تي. هنا الارقام حتكون اذا تناقصت حتكون طبعا هنا عاليه وهنا واطيه، فبالتالي الريت حيكون something طبعا هنا حيكون اذا كانت عاليه جدا حتكون عاليه في البدايه. طبعا هنا هنا حيكون السي ام نوت والسي تي نوت هنا تقريبا وبعدين حتتناقص، فهنا حيكون عاليه اذا كانت كميتها كبيره عشان الريت بوزيتيف لانه الاسس 2 و1، ولما تتناقص حتصير ايش؟ حتصير بالشكل هذا. فاذا اذا جينا نبغى نرسم الليفن شبيل بلوت حيكون بالشكل هذا، ال1 ماينس ار اي. فحيكون كان بيقول لي انه ريكومند اعطانا يعني نحن بس تعليق بسيط على فقره بي، كان بيقول لي ريكومند. نحن قلنا انه الاوردر of reaction is positive for all reactants, for both reactants. It's positive for all reactants. فعشان كده هذه حيساعدني في الاختيار. فنحن I need to minimize the volume باستخدام ايش؟ طيب خلينا نشوف باستخدام ايش. نحن رسمنا الرسمة هذه وقلنا انه انا اعرف انه minus RA، وقلنا هنا الكونسنتريشنز اما قلنا السي ام او السي تي، يعني كلها الكونسنتريشنز بالنسبة للتو رياكتنس هذه. وقلنا إذا كان الكونسنتريشن عالي يعني في المناطق هذه معنى ذلك إنه الريت حيكون عالي، تمام؟ يعني وإذا كان الكونسنتريشن قليل فحيكون الريت قليل، فحيكون رسمة يعني حاجة زي كذا يعني، تمام؟ ممتاز. نحن لما نجي نبغى نرسم الفوليوم، كيف نرسم الفوليوم أو نحسب الفوليوم؟ لو تذكر اللي هو الإكس A، وهنا طبعا ماينس 1 اوفر ار اي، ونشوف الكيرف هذا ونحسب الفوليوم منه. فشوف عندك لما يكون نجي عند القيمة هذه اللي هي قيمة الكونفرجن بالنسبة للرياكتنت، يعني قصدي الكونسنتريشن قليلة
طبعا هذه اللي هي هنا نتكلم هنا السي ام نوت والسي كيو نوت، يعني هنا تكون كمياتها كبيرة، تمام؟ فحيكون الريت عالي. هنا عند الزيرو، تمام؟ هنا او هنا السي ام نوت، فكمان الريت هنا كان عالي. طب مقلوب الريت حيكون ايه؟ حيكون واطي. اذا مع وهنا البداية، اذا حيكون ايش؟ المقلوب حيكون قليل لانه هو عالي، والكونفرجن حيكون قليل لانه لسه احنا في البدايات، والعكس صحيح. والعكس صحيح، ها؟ يعني احنا هذه يعني هذه الكيسز هي هنا، مظبوط؟ في بدايات الكونفرجن والريت عالي بالشكل هذا. هنا في يعني الكونفرجن خلاص، يعني تقريبا وصل مراحل كبيره، والكونسنتريشنز قليله، يعني نحن هنا وكمل الريت عالي، اذا المقلوب حيكون. فاذا هذه المنطقه هذه، تمام، هتكون فين؟ هتكون هنا. اذا مضبوط. هذه الرسمه اللي هي بالشكل هذا. طيب عشان نرسم الفوليومز، ايش رايكم؟ هنا يعني البي اف ار لو اخترنا بي اف ار حيكون اندر ذا كيرف، صح؟ بينما لو اخترنا سي اس تي ار حيكون المستطيل هذا، صح؟ حيكون المستطيل هذا لو كان ايه؟ هذا خلينا نقول انه ايش هو البي اف ار. فاذا البي اف ار حيكون الفوليوم حقه اقل لان اندر ذا كيرف، بينما السي اس تي ار زي ما انت شايف المستطيل كله. اذا بيزد على الكونكلوجن هذه ايش نقول؟ نقول minimize the volume with ايش؟ minimize the volume with BFR or batch إذا كان تحتاج الباتش، لكن مش CSTR or batch reactor.